رنا هي القصة بنوم مو ظابطة. مين اجا؟ هذا اخي، لا تخافي. نحن ملتقيين شيء؟ يمكن. انت ضابط ما هيك؟ لا لا اكيد انت مخربطة. لا متأكدة، شايفتك انا. بعدين انا عندي خبرة كبيرة بالضباط. لك يو لا يروح فكرك لبعيد. محسوبتك خريجة حبوس، صرت محبوسة كذا مرة وصار في بيني وبينهم خبز وملح، وبقدر أعرف رتبة الضابط من كسمه. شو رتبته؟ والله هو بيطلع له يكون عميد، بس المشكلة معنا عميد. لا هيك قلبتي ليلى عبد اللطيف. كمان بنتي هيك بتقلي. بس مشكلتي أنا ما بقرا للناس إلا مصايبهم. دخلك شو جاب الضابط لعنا؟ قلت لك غلطانة. وأنا قلت لك ماني غلطانة، أنا ما بحبهم، مشان هيك بقدر أقفرهم بسرعة. في إلي تارات بيني وبينهم. كيف الشغل؟ منيح منيح كثير مشاهدين. طب يلا خلونا نخلص بسرعة، يلا.